السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة عمرو برو الشروحات. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات لمشاهدة كل جديد. شرحنا في هذا اليوم عن طريقة إنشاء إعلان ممول لقناتنا أو لأحد الفيديوهات الخاصة بقناتنا على اليوتيوب. ظهور هذا الإعلان لدى المستخدمين أو لدى المشاهدين اللي راح نختارهم داخل المجموعة الإعلانية اللي راح نقوم بإنشائها في هذا الشرح. طبعا في الحلقة السابقة شرحنا كيفية إنشاء حساب إعلانات جوجل آدز أو جوجل أدورد حسب المسميات المختلفة لدى عامية الجمهور. راح تجدون هذه الحلقة في الوصف أسفل الفيديو. وفي هذا الشرح راح نتعرف كيفية إنشاء إعلان ممول بتكلفة بسيطة جدا للحصول على مشاهدين ومشتركين للقناة الخاصة بنا. ما راح نطول في مقدمة هذا الفيديو، ننتقل إلى الشرح على بركة الله تعالى. انتقلنا بكم إلى شرح كيفية إنشاء إعلان ممول للقناة الخاصة بنا داخل الجوجل. كما شاهدنا في الحلقة السابقة شرحنا كيفية إنشاء حساب إعلانات جوجل أو جوجل آدز، وبعد ذلك راح نقوم بالدخول على هذه المتصفح، نقوم بكتابة على مربع البحث على جوجل إعلانات جوجل كما تشاهدون أصدقائي، نضغط عليه ضغطة واحدة. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه الصفحة، نضغط على الخيار الأول إنشاء حساب إعلانات جوجل. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي بعد الدخول إلى حسابنا اللي أنشأناه في الحلقة السابقة وشرحنا كيفية إنشائه من الهاتف بالتفصيل الممل، انتقلنا إلى داخل الكمبيوتر الخاص بنا لإنشاء حملة. ويمكنك إنشاء حملة باستخدام الهاتف، نفس الخطوات اللي راح نستخدمها بشاشة الكمبيوتر يمكنك استخدامها على الهاتف الخاص بك. بعد الدخول إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي نقوم بالضغط على خيار إنشاء حملة أو حملة جديدة، ضغطة واحدة. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى الصفحة أو إلى القائمة التالية. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي انتقلنا إلى هذه القائمة. إذا كنا حابين ننشئ حملة مبيعات أو عملاء محتملون أو زيارات إلى الموقع الإلكتروني الخاص بنا، نضغط على الخيار الثالث منتجات. يمكنك اختيار الترويج للتطبيق الخاص بنا، زيارات إلى المتاجر الخاص بنا، لكن احنا الآن راح نقوم بالضغط على خيار إنشاء حملة بدون تلقي إرشادات متعلقة بالحملة. نضغط على هذا الخيار الأخير ضغطة واحدة، بعد ذلك راح يسحب إلى الأسفل تلقائي، ثم نضغط على خيار حملة فيديو. راح نقوم بإنشاء حملة فيديو أو بإنشاء أو بترويج فيديو خاص من قناتنا على اليوتيوب. نضغط على فيديو ضغطة واحدة، بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. اختيار نوع الحملة راح نضغط على الخيار الأول أو نتركه كما هو، حملة فيديو مخصصة، ومن الأسفل نضغط على خيار متابعة. وبعد ذلك راح ننتقل إلى هذه القائمة وهي إعدادات الحملة، الإعدادات العامة. نوع الحملة حملة فيديو، نترك الخيار كما هو ثم نسحب إلى الخيار الثاني وهو اسم الحملة. كما تشاهدون أصدقائي ظهرنا اسم الحملة فيديو مخصص. نقوم بتغيير اسم الحملة، قوم بتغيير اسم الحملة إلى الاسم الخاص بنا، لك حرية اختيار هذا الاسم، وراح أقوم بتغييرها مثلا إلى حملتي الإعلانية الأولى. وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل استراتيجية عروض الأسعار كما تشاهدون أصدقائي، نضغط على هذا الخيار ضغطة واحدة، وبعد ذلك كما تشاهدون يظهرنا التكلفة القصوى للمشاهدة. لو ضغطنا على هذا السهم تظهر التكلفة المستهدفة لكل 1000 ظهور. طبعا معنى التكلفة القصوى للمشاهدة وهي تكلفة واحدة لأي شخص إذا دخل على الفيديو الخاص بنا أو قام بمشاهدة الفيديو الخاص بنا يتم خصم من الرصيد الخاص بنا داخل الحملة. أما التكلفة المستهدفة لكل 1000 ظهور، إذا ظهر الفيديو لكل 1000 شخص وما حد دخل على هذا الفيديو الخاص بنا يتم خصم من الرصيد الخاص بنا داخل الحملة. ولذلك راح نختار التكلفة القصوى لكل 1000، التكلفة القصوى للمشاهدة. كما تشاهدون أصدقائي نضغط على خيار التكلفة القصوى للمشاهدة ضغطة واحدة، وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل الميزانية والتواريخ. إجمالي الحملة، لو ضغطنا على هذا السهم ضغطة واحدة، إجمالي يوميا أو إجمالي الحملة، راح نقوم بالضغط على خيار إجمالي الحملة، وفي المقابل راح نقوم بكتابة اسم
أو نقوم بكتابة السعر المطلوب لهذه الحملة. مثلا أنا راح أقوم بحملة 20 دينار كما تشاهدون أصدقائي. راح أكتب 20. تاريخ بدء الحملة 19 يناير 2022 بدايتها من اليوم. تاريخ انتهاء الحملة راح نضغط على هذا السهم ضغطة واحدة، وبعد ذلك كما تشاهدون 19 و20 و22 كما تشاهدون أصدقائي. راح أضع على الحملة 3 أيام فقط، وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي إجمالي مبلغ الحملة 20 دينار، ممثل مبلغ الميزانية اليومية 4 دينار. كل يوم راح أنفق 4 دينار تشغيلية لمدة 5 أيام كما تشاهدون أصدقائي. عدد مرات الظهور لو شاهدنا على شمال الشاشة أكثر من 150 مليون مرة ظهور راح يظهر هذا الإعلان الخاص بنا أو هذا الفيديو الخاص بنا على اليوتيوب. 150 مليون رقم كبير جدا راح يظهر هذا الفيديو. وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل كما تشاهدون أصدقائي إلى خيار الشبكات. لو ضغطنا على خيار نتائج البحث والشبكات نضغط عليه ضغطة واحدة، بعد ذلك راح تظهرنا هذه الثلاث الخيارات: نتائج البحث وفيديوهات اليوتيوب. كما تشاهدون يظهرنا خيار آخر وهو شركاء الفيديو في الشبكة الإعلانية. راح نقوم بإلغاء علامة الصح من هذا الخيار. كما تشاهدون لا يظهر الفيديو الخاص بنا داخل المواقع والتطبيقات كي لا تزيد كلفة هذا الإعلان. وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل الموقع الجغرافي. يمكنك تحديد جميع البلدان والأقاليم أو تحديد البلد المتواجد فيها أو إدخال موقع آخر. راح نضغط على خيار إدخال موقع آخر، وبعد ذلك راح نقوم بالضغط على خيار بحث متقدم. راح تظهرنا هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. أدخل موقع الاستهداف أو الاستبعاد. كما تشاهدون أصدقائي راح نضغط على هذا السهم الصغير. مثلا أنا حاب الفيديو الخاص بي يظهر على المستخدمين المتواجدين مثلا في جمهورية مصر. راح نقوم بكتابة مصر، يظهر مصر البلد، نضغط على مصر البلد. راح نقوم بإضافة بلد آخر مثلا السعودية. راح نختار السعودية البلد. مثلا راح نقوم بإضافة مثلا العراق. مثلا راح نقوم بكتابة مثلا المغرب. المغرب البلد. مثلا اليمن. اليمن البلد. تقوم باختيار عدة بلدان لظهور الإعلان الخاص بك داخل هذه البلدان، ومن الأسفل نضغط على خيار حفظ. وبعد ذلك راح نسحب إلى الأسفل اللغات اللي راح يظهر الفيديو الخاص بنا لهذه البلدان. كما تشاهدون أصدقائي يمكننا اختيار جميع اللغات أو الضغط على هذا الخيار أبدأ الكتابة أو اختيار. كما تشاهدون نضغط على خيار جميع اللغات، وبعد ذلك راح نقوم مثلا بكتابة اللغة العربية، ثم نقوم باختيار اللغة الإنجليزية. كما تشاهدون معنى اللغة الإنجليزية راح يظهر الفيديو الخاص بنا لمستخدمين تطبيق اليوتيوب أو موقع اليوتيوب الذين يقومون باستخدام الهواتف الخاص بهم باللغة الإنجليزية، مثلا في مصر، في العراق، في سوريا، في السعودية، في المغرب، الجزائر وغيره من هذه البلدان. أغلب الأشخاص يقومون باستخدام تطبيق اليوتيوب باللغة الإنجليزية. يظهر الإعلان الخاص بنا في هذه الأماكن كما تشاهدون. ولو ضغطنا ولو سحبنا إلى الأسفل نوع المستودع أو أنواع التصنيفات كما تشاهدون أصدقائي نترك هذه الخيارات كما هي. فيديوهات ذات صلة، إذا حابين نضيف فيديوهات تظهر أسفل الفيديو الخاص بنا، مثلا إحنا راح نقوم بإنشاء حملة للفيديو الخاص بنا على يوتيوب. إذا أي مستخدم ضغط على الفيديو الخاص بنا داخل هذا الإعلان تظهر الفيديوهات ذات صلة في الأسفل، وهذا الخيار مهم جدا نضغط عليه ضغطة واحدة. وبعد ذلك راح نقوم بإضافة فيديوهات ذات صلة، نضغط على فيديوهات ذات صلة ضغطة واحدة. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. راح نعود على قناتنا على اليوتيوب لنسخ روابط فيديوهات تظهر أسفل الفيديو اللي راح نقوم بإنشاء حملة لهذا الفيديو. راح نتوجه إلى قناتنا على اليوتيوب، مثلا حابين نضيف هذا الفيديو نقوم بالضغط كليك يمين وبعد ذلك نسخ عنوان الرابط، ثم نعود إلى هذا الموقع نقوم بلصق الرابط في هذا المكان، لصق، ثم ننتظر قليلا راح يتم إدراج هذا الفيديو في الأسفل بشكل تلقائي. ولو عدنا مرة أخرى إلى قناتنا على اليوتيوب
نقوم بنسخ هذا الرابط كما تشاهدون لهذا الفيديو، وبعد ذلك نقوم بلصقه في هذا المكان. راح يتم إدراجه في الأسفل بشكل تلقائي. وعلى هذه الطريقة نحن نقوم مثلا بنسخ هذا الفيديو، رابط هذا الفيديو، ثم نقوم بلصقه في هذا المكان. لصق راح يتم إدراجه بشكل تلقائي. يمكنك إضافة 5 فيديوهات. ما راح نضيف 5 فيديوهات كي لا يطول مدة هذا الشرح كما تشاهدون أصدقائي. لو شاهدنا أمثلة على هذا الفيديو، في إعلان الفيديو، الإعلان اللي راح نقوم بإنشاء إعلان ممول للفيديو الخاص بنا يظهر في الأعلى. الفيديوهات ذات الصلة راح تظهر في الأسفل، وذلك راح نكسب من هذا الإعلان. مثلا تظهر فيديوهات خاصة بنا ويتم الترويج لها بطريقة مجانية جدا، وبعد ذلك نضغط على خيار موافق. راح نعود إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. إعدادات إضافية، لو ضغطنا عليها ضغطة واحدة ثم نسحب إلى الأسفل كما تشاهدون أصدقائي. الحالات الناجحة نترك هذا الخيار كما هو. الأجهزة كما تشاهدون نضغط على هذا الخيار ضغطة واحدة، وبعد ذلك إعداد استهداف محدود للأجهزة نضغط ضغطة واحدة. كما تشاهدون أصدقائي وين راح يظهر الفيديو الخاص بنا اللي راح نعمل عليه حملة. أجهزة الكمبيوتر نترك هذا الخيار كما هو. الهواتف الجوالة والأجهزة اللوحية نقوم بإزالة إشارة الصح من شاشات التلفزيون. هدفنا من هذه الحملة وهو جذب المشتركين إلى قناتنا على اليوتيوب. راح نقوم بإزالة الإشارة من شاشات التلفزيون، وبعد ذلك راح نسحب إلى الأسفل كما تشاهدون أصدقائي. تحديد مرات الظهور، يعني ما عندنا مشكلة يظهر هذا الإعلان 1000-2000 مرة لكل مستخدم، مع أن نترك هذا الخيار كما هو. ثم ننتقل إلى الخيار الثاني وهو جدولة عرض الإعلانات. اليوم كله يظهر الإعلان الخاص بنا، يظهر اليوم كامل، ما في أي مشكلة في هذا الخيار، نتركه كما هو. وبعد ذلك راح نسحب إلى الأسفل اسم مجموعتك الإعلانية. حابين نضيف مجموعة إعلانية داخل الحملة الخاص بنا، هذا راح يطول الشرح إذا قمنا بإضافة هذه الخيارات، ولكن راح نقوم باختيار عناصر مهمة داخل المجموعة الإعلانية. مثلا الخصائص الديموغرافية، كل الفئات العمرية، لكلا الجنسين نضغط عليه ضغطة واحدة، بعد ذلك نسحب إلى الأسفل. طبعا الفيديو الخاص بنا اللي راح ننشئ عليه حملة راح يظهر للإناث والذكور وغير معروف، نتركه كما هو موضح. وبعد ذلك ننتقل إلى العمر، غير معروف مثلا نتركه كما هو. وبعد ذلك غير معروف يعني الأشخاص اللي يستخدموا موقع جوجل قوموا بالدخول إلى اليوتيوب بدون تسجيل على إيميل الجيميل، هذه تسمى غير معروف. وبعد ذلك 65 غير مهتمين، 65 ما في أشخاص بعمر 65 يشاهد المحتوى الخاص بنا، أو من 55 إلى 64 نتركه كما هو كما تشاهدون أصدقائي. وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل. الكلمات الرئيسية للبحث نضغط عليها ضغطة واحدة. ولو شاهدنا أصدقائي أدخل منتجك أو خدمتك نضغط على هذا الخيار ضغطة واحدة. الفيديو اللي راح نقوم بإنشاء حملة عليه وهو كيفية تفعيل الربح على قناة اليوتيوب، أو كيفية تقديم قناة اليوتيوب للمراجعة. يمكنك كتابة كلمات رئيسية، مثلا نقوم بكتابة الربح من يوتيوب. كما لاحظنا أصدقائي تظهر الكلمات المفتاحية أو الكلمات الرئيسية للبحث. لو ضغطنا على إشارة بلس كما تشاهدون راح يتم إضافة هذه الكلمات في هذا المكان يوتيوب كما تشاهدون أصدقائي، ونقوم بإضافة جميع هذه الكلمات. يمكنك إضافة جميع الكلمات داخل الحملة الخاصة بك. أي واحد يقوم بالبحث على الربح من اليوتيوب راح يتم إظهار الفيديو الخاص بك. وإذا كان قناتك مخصصة للطبخ أو محتوى قناتك طبخ تقوم بكتابة كلمات رئيسية خاصة بالطبخ، وبعد ذلك تقوم بالضغط على بلس، إشارة بلس يتم إضافتها على يمين الشاشة. وبعد ذلك راح نضغط أو نسحب إلى الأسفل مواضع الإعلان، كل المواضع ومواضع الإعلانات كما تشاهدون أصدقائي. راح نضغط على الخيار الأول ضغطة واحدة، بعد ذلك راح تظهر لنا هذه القائمة مواضع الإعلان. مثلا أنا قناتي خاصة بالتكنولوجيا، راح نسحب إلى الأسفل مثلا إنترنت واتصالات، راح أضغط على هذا الخيار، بعد ذلك راح أسحب إلى الأسفل
إذا كان القناة الخاصة بك قناة خاصة بالطبخ أو تعليم أو هوايات أو منازل ألعاب، تقوم باختيار محتوى القناة الخاصة بك من هذا المكان. وبعد ذلك راح نسحب إلى الأسفل وهو إنشاء إعلان الفيديو. في هذا المكان راح نقوم بلصق الفيديو اللي راح نقوم بإنشاء حملة إعلانية. راح نعود إلى قناتنا على اليوتيوب، بعد ذلك راح نقوم بإنشاء حملة إعلانية للفيديو الخاص بنا وهي تقديم القناة للمراجعة. نضغط على هذا الفيديو، نقوم بنسخ عنوان الفيديو، بعد ذلك نعود إلى هذا الموقع. راح نقوم بلصق عنوان الفيديو في هذا المكان. كما تشاهدون أصدقائي راح يتم إدراجه تلقائيا. وبعد ذلك شكل الإعلان أو إعلان ضمن البث المباشر راح نتركه كما هو. بعد ذلك نختار إعلان فيديو ضمن الخلاصة، نضغط على الخيار في المنتصف. بعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي راح ننتظر حتى يتم عرض الإعلان الخاص بنا. كما تشاهدون راح يتم عرضه في هذا المكان، إعلان ضمن الخلاصة وأثناء البحث. كما تشاهدون لو ضغطنا على جهاز الكمبيوتر كيف راح يظهر شكل الإعلان الخاص بنا، راح يظهر في هذا المكان كما نشاهد أصدقائي. ولو سحبنا إلى الأسفل من هنا يعطينا الصورة المصغرة، يمكنك الضغط أو اختيار الصورة المصغرة أو اختيار صورة من الفيديو. ولو سحبنا إلى الأسفل وهو العنوان الرئيسي للفيديو الخاص بنا، مثلا راح نقوم بكتابة العنوان الخاص بالفيديو ونقوم بكتابة عنوان جذاب، مثلا تقديم القناة للمراجعة. يمكنك كتابة الاسم المناسب لك، احنا عشان مدة الشرح ما نطوش أكثر من اللازم. بعد ذلك الوصف الخاص بالفيديو، مثلا راح نقوم بكتابة تفعيل الربح على قناة اليوتيوب. ولو انتقلنا إلى الخيار في الأسفل وهو الوصف رقم 2، نقوم بكتابة مثلا وصف آخر للفيديو الخاص بنا، ومثلا نقوم بكتابة الربح من يوتيوب. تقوم بكتابة الوصف الأول والوصف الثاني، تقوم باختيار أوصاف مناسبة للفيديو الخاص بك. وبعد ذلك راح نسحب إلى الأسفل، وبعد ذلك راح ننتقل إلى الخيار في الأسفل وهو ضبط سعر لهذه المجموعة الإعلانية. كما تشاهدون أصدقائي راح نقوم في المنتصف بكتابة 5. أي واحد راح يقوم بمشاهدة الفيديو الخاص بنا داخل هذا الإعلان يتم خصم 5 قروش فقط. وبعد ذلك من الأسفل نضغط على خيار إنشاء حملة، ننتظر قليلا حتى يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. كما تشاهدون أصدقائي بداية الإعلان الخاص بنا يبدأ من 19 يناير وينتهي في 23 يناير. البلدان اللي قمنا بتحديدها العراق، المغرب، السعودية، مصر، اليمن والجزائر وغيره من هذه البلدان. راح نستهدف اللغة الإنجليزية واللغة العربية، أو الأشخاص اللي يقومون باستخدام المتصفحات باللغة الإنجليزية مثلا في البلدان اللي استهدفناها. هدف هذه الحملة لم يتم اختيار هدف لهذه الحملة، لك حرية الاختيار، تقوم باختيار هدف للحملة الخاصة بك. استراتيجية عروض الأسعار، التكلفة القصوى، نوع المستودع مستودع عادي. وبعد ذلك نضغط من الأسفل على خيار المتابعة إلى الحملة. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي انتقلنا إلى داخل حالة المجموعة الإعلانية الخاصة بنا إلى هذه القائمة، كيفية إضافة وسيلة الدفع، إضافة الفيزا لدفع التكاليف هذه الحملة. كما تشاهدون أصدقائي يظهرنا في الأعلى يتعذر عرض إعلانات من حسابك، أدخل معلومات الفوترة لبدء عرض إعلانك. نضغط على خيار إصلاح المشكلة، ضغطة واحدة. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى القائمة التالية، ومن خلال هذه القائمة نقوم بإدخال معلومات الدفع أو معلومات الفوترة ليتم بدء الحملة الخاصة بنا. انتقلنا إلى هذه القائمة وهي إعدادات الدفعات أو إعدادات الفواتير، بلد إرسال الفواتير. نضغط على هذا الخيار ثم نختار البلد اللي راح نرسل منها الفواتير كما تشاهدون أصدقائي، ثم نسحب إلى الأسفل. نوع الحساب، نضغط على هذا القلم، إشارة القلم، ضغطة واحدة. مؤسسة، راح نقوم بالضغط على خيار فردي. بعد ذلك الاسم والعنوان، نقوم بكتابة الاسم الخاص بنا في هذا المكان، وبعد ذلك العنوان ثم سطر العنوان الثاني، وبعد ذلك المدينة، الرمز البريدي، رقم الهاتف. كل هذه راح نقوم بكتابتها باللغة الإنجليزية وبطريقة صحيحة. راح نقوم بكتابتها في هذا المكان ثم نعود إليكم مجددا. كما شاهدنا أصدقائي بعد كتابة الاسم الخاص بنا باللغة الإنجليزية وبعد ذلك قمنا بكتابة سطر العنوان الأول وبعد ذلك سطر العنوان الثاني، ثم نقوم بإرسال أو بكتابة اسم المدينة المتواجدين فيها اللي راح نقوم بكتابة
معلومات الدفعات لهذا الإعلان. وبعد ذلك راح ننتقل إلى الرمز البريدي. كيفية العثور على الرمز البريدي لهذه المحافظة أو المدينة اللي إحنا مقيمين فيها، راح نقوم بالذهاب إلى مثلا إلى جوجل ونقوم بكتابة المدينة، ومن ثم نطلب الرمز البريدي. راح يتم عرض الرمز البريدي لهذه المدينة، ثم رقم الهاتف اختياري. وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل، نضغط على خيار الدفعات، أسلوب الدفعات، نضغط على هذا السهم الصغير ضغطة واحدة. وبعد ذلك نقوم بالضغط على خيار دفعات يدوية، ضغطة واحدة كما تشاهدون أصدقائي. ثم نقوم بكتابة المبلغ. احنا المبلغ اللي حطيناه أو اللي قمنا بكتابته داخل هذا الإعلان وهو 20، نحن نقوم بكتابة 20 كما تشاهدون أصدقائي. وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل، وبعد ذلك بعد كتابة 20 كما تشاهدون أصدقائي وهي الدفعة اللي كتبناها داخل الإعلان، راح نسحب إلى الأسفل ثم نضغط على خيار تفاصيل البطاقة كما تشاهدون أصدقائي. راح نقوم بكتابة رقم البطاقة الخاص بنا في هذا المكان، ثم السنة والشهر والرمز الخاص بالبطاقة، ثم اسم حامل البطاقة. اسم حامل البطاقة يأتي مكتوب داخل هذه البطاقة باللغة الإنجليزية. وبعد ذلك نضغط على خيار أوافق على الأحكام والشروط كما تشاهدون أصدقائي من الأسفل. وبعد ذلك نضغط على خيار إرسال، وبهذه الطريقة نقوم بإرسال المبلغ أو نقوم بإرسال الفاتورة إلى الجوجل. وبعد ذلك بعد 24 ساعة بعد مراجعة الإعلان الخاص بنا يتم عرضه على المتصفح أو على حسابنا على إعلانات جوجل. بهذه الطريقة قمنا بإنشاء إعلان ممول للفيديو الخاص بنا لزيادة المشتركين أو زيادة المشاهدات داخل قناتنا على اليوتيوب. كما شاهدنا أصدقائي كيفية إنشاء حملة إعلانية للفيديو الخاص بنا، وكيفية إضافة فيديوهات مقترحة، وكيفية اختيار أو استهداف البلدان اللي راح نضيفها، وكيفية استهداف الأشخاص، الأعمار. قمنا بشرح كيفية إنشاء إعلان ممول على اليوتيوب بطريقة بسيطة جدا وبكلفة بسيطة جدا، وشرحنا هذه الطريقة بالتفصيل. وبعد 24 ساعة راح يتم مراجعة الإعلان الخاص بنا ثم موافقة عليه، وبعد ذلك راح يتم الترويج للفيديو الخاص بنا، ثم نحصل على مشتركين ومشاهدات للقناة الخاصة بنا. إلى هنا وصلنا إلى ختام شرحنا لهذا اليوم. إذا كنت أول مرة تشاهدني واستفدت من هذا الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. نلقاكم في شرح آخر بمشيئة الله تعالى. بتمنى الخير للجميع. دمتم في رعاية الله وحفظه.